عسلامة عسلامة. البيتزا الزمنية وما أدراك بالبيتزا الزمنية، ذكريات الطفولة وريحة رمضان وحصيل nostalgie. كيلتين فرينة عليها كيلة سميد، رشة ملح، sachet خميرة خبز، كعبة yaourt nature وكعبة عظم. نعجن بالماء الدافي ونخليها تخمر ونتعدى نحضر الصوص متاعي. خذيت 3 كعبات طماطم قصيتهم بالطريقة اللي تشوفوا فيها، هرست 3 سنينات ثوم بالملح وتابل وكروية وزدتهم على الطماطم، وزدت مغرفتين فلفل احمر ومغرفة كركب، ودفيت شوية زيت. ونتعدى نقلي الصوص متاعي، صوص عادية من غير ما نزيدها الكليو زعتر وحصيلو فيها البيتزا. voilà، نخليها تطيب تتقلب شوي بشوية لين يذبل الطماطم، ونتعدى نيتالي ال pâte متاعي. ايتاليتها فوق السميد ومن بعد رميتها في ال plat à four وشخشختها بالصوص، بزيت صوص خاطر باش ما تشيحلناش في ال four. هذوكم رونديلات فلفل حلو. ندخلها لل four على اعلى درجة مدة 20 دقيقة، ومن بعد نخرجها ونكمل نزينها بالعظم والترانشات زيتون مقصوص وبزيت تن ورشة معدنوس في الأخير. والريحة والمنظر ما شاء الله، نودكم من شهيكم، تهبل بالبنة جات.